موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه
ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. قال الله تبارك وتعالى إن تنصروا الله ينصركم إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. आगे बंद रखनी है और दोनों हाथ मुट्ठों में रखने हैं. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا إذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر
آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب तस्वीर किस गैरत दी कि तस्वीर नहीं काबिल की तो तू आया कि लेना तू छड़ गया सी फिर क्यों आया बेटी कौन काम कर रहे तेन पता ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. يا معشر الجن اللهم أخرج السحر، اللهم أخرج هذا السحر من البطون، اللهم أخرج هذا السحر سحر المأكول والمشروب والمرشوش والمنفوس والمعقود. اللهم أخرج السحر من البطون، أخرج السحر من البطون
اللهم أخرج السحر من البطون، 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 اللهم أخرج السحر، أخرج السحر من البطون، اللهم أخرج السحر، أخرج السحر من البطون. أعوذ بالله السميع العليم. اللهم عليك بمس العاشق، اللهم عليك بمس العاشق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، ويثبت أقدامكم، ويثبت أقدامكم، ويثبت أقدامكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، من همزه ونفخه ونفسه، من همزه ونفخه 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 ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. बेशक अल्लाह ताला उसको बातिल करने वाला है, उस जादू को ज़ाया ख़त्म करने वाला है। जो खिलाया गया, जो पिलाया गया, जो दफन किया गया, जो दरख्तों पर लटकाया गया, किसी भी फॉर्म में कोई जादू है तो अल्लाह ताला उसको ज़ाया करने पर, ख़त्म करने पर कादिर है इंशाअल्लाह। और अल्लाह तुम्हें इसके जिस्म में से निकालने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला